ونتيجه متوقعه. منتخب كونغو ديمقراطي منتخب ضعيف، عندهم مشاكل تقنيه ومشاكل اداريه، ما عندهمش حتى فلوس ديبلاسمون وجايين عادي نربحوهم 6-0. مازال ما قنعكش المنتخب بالرغم اننا ربحنا بنتيجه كبيره. حاليا الركراكي مازال ما تيقنعني، ستيل دو جو ديال الركراكي مازال ما تيقنعني. ماشي معيار الكونغو، ماشي معيار باش نقولوا راه المنتخب الركراكي عنده شي مصر شي منتخب قوي، فهمتي؟ عاد غادي نشوفوا واش الركراكي عنده ولا ما عنده. ليسبري جروب رجع، الروح رجعت. المنتخب الوطني جاب 3 ديال النقاط، والمنتخب الوطني غادي في المسار الصحيح، يعني خصنا نخليو المنتخب يخدم بهذا الاستقرار ديالو. الى عاود حيدنا مدرب وجبنا مدرب واحد اخر غادي نعاودوا نشوشوا على الاستقرار ديال المنتخب الوطني. شرفونا بزاف وداروا اكثر من جهدهم. ان الركراكي كان عليه واحد الاختيار صعيب لانها فرقه عامره بالنجوم، يقدر انه يوازن ما بين هذه المشاهير. المنتخب اليوم كان تبارك الله عليه في جد المستوى، وان شاء الله 2026 غنديو الكوب دافريك والمونديال الجاي، وما كاين غير التبلبيله ان شاء الله على